الو. حسام. ايه. كيفك؟ هلا. وينك؟ اخوك عنا حيدر. ايه. ايه، شو قصتك انت؟ الو. شو قصتك انت؟ لا تقلي الو، شو قصتك انت؟ شو عم يجعك؟ والله صوت ما واضح يا اخي. مو واضح؟ هلا هيك واضح؟ سكر ارجع دق لك، سكر. الو. سامعني؟ سامعك بس في صدى قوي. صدى قوي مش مشكلة، بدك تتحمله. اخوك حيدر. تفضل. عنا، شو قصتك؟ ايه. شو قصتك؟ صار له؟ شو قصتك انت يعني؟ حتى خطأ جبنا اخوك يعني. شو قصتك اللي قاتلهم باب دريب؟ ما فهمت. اللي خطفته عندكم. اه؟ شو مطلوب مني؟ بس قل لي. اللي قتلته من باب دريب، ليش قتلته؟ انا ما قتلت حدي. قلت لي اني جرحت بني ادم هلا ما بدنا نقعد نضيف. شوف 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 شوف، يرضى عليك يرضى عليك، هالحكي هذا ما بجيب ولا بيودي. ليه قتلته؟ يا هلا بدي اسالك سؤال، ان اخوك استلمته شقفتين بيمشي الحال؟ تزبط معك مثلا؟ انت بتحب هيك شيء؟ والله يا اخي انا لا اذيت حدي لا اذيت حدي. ايوه، يعني احنا هلا تعدينا عليك وجبنا اخوك لعنا هيك بس لحتى يشم هوا، يعني سيران. لا اله الا الله. ها هلا صرت تعرف الله؟ هلا عرفته يعني؟ هلا تذكرت انه في الله بيحاسب العباد؟ يا اخي عم لك الله وكيلك ما اذيت بني ادم. ايه. واذا بتعرف بالمنطقه اسال مين فكيت من تحت من تحت السكين، بس اسالني. ها مين فكيت من تحت السكين؟ معناته في ناس عم بتقتل وانت قاعد معهم. اللي بيقعد مع القتله بيكون قاتل. ها ها، شفت شلون لحالك هيك؟ نعم. يعني وينك من دون ما نسكر انا عم خليك تحكي. هي لسه ما قعدنا انا وياك وسكرنا، لما بدي اقعد نسكر الكلام كله بيطلع هي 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 وصوتنا بيوصل للسما، اما هيك على الهدا على الهدا على الهدا على الهدا كله عم بيطلع. شو؟ شو المطلوب هلا؟ المطلوب اخي بيبعثوا لك الشباب الطلبات تبعاتهم. ماشي؟ ايه شكرا لك. قول يا رب. سلام. ان شاء الله خير. الله معك.